يا سلام. عفو الله. تحدي، راح اعمل من الافوكادو صوص، اجرب فيه خبز المريتي. خذ ازرعيها. بتعرفي يما انه هاي زي بيضة الدجاجة؟ يعني اذا بتفقسيها بتطلع بيض. قول والله. والله العظيم صح. صقحة حلفان. يما هاي الفتها هسه. هسه دور الليمون. هسه الثومة. ملح. طيب هسه البصل. ايوه. بدكم اياه فرم صغير ولا كبير؟ صغير. كله برضو على نفس هاي. وقرمه. متحمس اجرب خبز المريتي مع وصفتي. بندورة. ناعم ولا خشن؟ ناعم. طبعا هي عبد الله بلش بتخريب البندوره. هاي بقول لك افوكادو. هاي افوكادو، هاي كاكا، هاي كاكا. محطوطة في كيس البندوره. مع البصل. مستحيل، لا لا، اللي بتعمل فيه مستحيل. اسمع. من أنا سألتك ناعم لو خشن؟ هاي ناعم. يما الزيت كانه مثلج. والله يا ماما هذا عشانه اصلي. ايش هذا الملقط؟ فحم. يا سلام. عفو الله. يا عفو الله. بتشهي. شو بتعمل يابا؟ شو بتعمل يا امي؟ بدي اطلع البيضة اللي حلفت عليها يمين. سخرك يا رب. يما وين البيضة؟